يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. إيش هالآية اللي سمعتها؟ أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. متى سمعتها؟ قبل تقريبا أسبوعين. من مين؟ من الشيخ منصور. وش سوت فيك؟ غيرت أشياء كثيرة، شيء عظيم. قبل كم تقريبا؟ قبل أسبوعين؟ أسبوعين. سمعتها ليل نهار؟ لا، في الليل على تقريبا الساعة 3 الفجر. كنت على اليوتيوب، كنت أشاهد المقطع وتغير فيني شيء عظيم. حسيت شعور غريب. وبعدها في الأسبوعين هذه حاولت أعدل من وضعي. وكيف أقبلت على القرآن ولا باقي؟ قبلت بقوة. الله يجعلك من أهل القرآن. قول آمين. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.